l'association de 3 sociétés de production. Donc, باش يعملوا مسلسل عيون أمي. إخراج ندى مزني حفيظ. Le scénario عند سي طاهر الفازع. و il y aura إن شاء الله une dizaine de têtes d'affiche. فيه beaucoup de surprises. مسلسل يحكي على برشا دراما، برشا مشاكل. en même temps باش يحكي على الوضعية اللي تعيشها البلاد. ما نحبوش نقول لكم أكثر سوربريز، نعطي الكلمة لخالد اللي هو معناها الفكرة الأولانية من ناحية السيناريو بدات مع عند خالد، خاطر تو سويت بعد المسلسل سي خالد فنيش اللي هو خويا وعشيري وكل شيء، جاه الهام بارك الله ما شاء الله بالسيناريو وخرج لنا بالفكرة نتاع عيون أمي. والله هو كلامه مش هو الالهام جاي سي فغي، اما الفكره مش نتاعي انا، الفكره نتاع زوجتي بدات من الاول. دونك بريف، دونك بدينا نحكيو. C'était haka, une idée de faire une idée originale, de travailler sur un autre genre de mélodrame اللي يمكن ما خدمناش عليها برشا. اتصلنا بستار الفازع، دونك رحب بالفكره دونك وبالموضوع. Donc en 2 mots, ça parle du destin d'un homme et du destin d'un pays. C'est 4 périodes différentes, donc c'est 1978, c'est 1984, 2010 et 2011. Donc c'est les 4 périodes de la Tunisie. فما des têtes d'affiche، مش كيف ما في حكاية تونسية، ما عندناش 116 ممثل المرة هذيا، عندنا entre 7 et 10 têtes d'affiche. Et il y aura beaucoup de nouvelles révélations. Et le Mokhrej, elle insiste sur ce plan-là, c'est que nous découvrons de nouveaux talents et de nouvelles personnes. معناتها اللي نوريهم على الشاشة واللي إن شاء الله معناتها زاد يبرزوا ويكونوا عندهم معناتها beaucoup d'avenir. 16 حلقة، donc à raison de 4 épisodes par semaine. Durant donc le mois de mai, donc Shar Qbar Ramadan, Inch'Allah. C'est vraiment le destin d'un pays et le destin d'un homme. Il y a des thématiques sur lesquelles Habina nat'amqou fihom, comme le fait de parler du monde des handicapés. Donc d'ailleurs le rôle principal il sera celui d'un aveugle. Et on va voir donc le cursus de cet aveugle, l'évolution de cet aveugle, et on a voulu montrer que ces personnes handicapées peuvent être très humains, ils sont nettement plus humains que les personnes ordinaires, ils peuvent être des sportifs, ils peuvent arriver à faire des choses extrêmement intéressantes et extrêmement géniales. الحاجة الثانية حبينا نلعبوا برشا على la complicité entre 2 frères, entre frères et sœurs, et la complicité bien sûr entre mère et fils, d'où le nom du feuilleton, donc عيون أمي. C'est principalement les thématiques اللي خدمنا عليهم واللي on s'est focalisé عليهم. Peut-être باش نضيف حاجة على خالد، هي معناها باش تقول انه معناها مالغري الانسان يبدا لطف معناها مريض وكذا، لازمنا نشوفوا الظروف اللي يعيشوا فيها هما، لكن كيفاش هما يشوفوا الحياة نتاعهم بطريقة إيجابية. خاطر احنا حاجتين تو بالليزونت بوزيتيف في البلاد هذه، وحاجتين حتى رغم الظروف الصعيبه اللي هي معناها نعيشوا فيها البلاد، كيف يقول خالد معناها البلاد والشخص معناها رغم الظلام الموجود لكن ديما ثم اشعاع وثم شمس وثم افاق وثم ديزونت بوزيتيف. دونك ما نحبوش ندخلوا برشا في السيناريو، نخليوها سوربريز، لكن هذا ما يمنعش انه معناها السيناريو من احسن لي سيناريو اللي معناها نشوفوهم معناها ان شاء الله يا نخليهم بعد المتفرج يحكم. والله تقبلته بكل ترحاب بعد التجربه الاولى اللي صارت معناها في رمضان معناتها اللي فات، وشفنا اللي فما معناها اشياء معناها وفما افاق تاع تعاون وكل شيء. دونك شفنا انه الفكره متواجده مع احنا مع خالد ومع انا ومع سيريا ثابت. اون دي وي ليتس جو، خلينا نقدموا، خلينا نعملوا برنامج جديد خارج رمضان. 16 حلقه يظهر لي معناها رقم محترم، شهر كامل قبل شهر رمضان. ما فماش نوع حاجات اخرين تكون متوفره وموجوده في البريود هذيك. صافا معناها وقت محترم انه الانسان المتفرج والمشاهد ينجم معناها يتفرهد ويبدل الجو ويشوف المسلسل معناها دون كاليتي باهيه ومحترمه.
ونبعدوا على لي بلاتو نتاع السياسه والواحد وكل شيء، خاطر لازمنا توا نغيروا شويه التقاليد اللي موجوده في البلاد، وان شاء الله تكون اسوسياسيون معناها رابحه وناجحه بحول الله. العلاقه مع الحوار التونسي نو ريمونت با 6 موا ولا عام، احنا خدمنا مع بعضنا sur différents projets. Maintenant, on se connaît depuis un bon bout de temps. On a de très bonnes relations avec قناة الحوار التونسي, avec d'autres chaînes également. Donc, رحبوا بيه, sincèrement, le projet est vrai. Et je pense que ولينا نعرفوا طريقة العمل نتاعنا زوز ونتفاهموا بالكدا مع بعضنا, donc sans aucun problème.